جاوك عباد بلاش من الدار. اي، ماني انا عندي كاميراوات برا، donc نجم نشوف. يا ما يلزمك تريض حتى وكان اسمك رياض. انا عرسي تراند، طلاقي تراند، حتى انسان امي وبابا ما يعرفوش مشكلتي انا وراجلي. الناس من الاول توقعوا انه مقلب. انا توقعت مقلب مش الناس. كنت تتعرض الى كل اشكال التنمر. آه، لليوم. بينك وبين روحك وانت صغير سالت روحك؟ اي، قلت علاش وشنو ذنبي؟ فما وقت جاو فيه groupe نتاع طب في اجانب، قالوا لي تحبش نهزوك لبرا نعملوك عملية نزيدوك يمكن حكاية 20 30 سنتيمتر، قلت لهم لا. ممثل. آه. معروف. معروف بالكدا والله. منع اخته باش تصور معك فيديو كليب. قال لي خويا سامحني، نعرفك باش تكرهني توا. متزوج ولا مش متزوج؟ ومن بعد وفات الحكايه. ليه معناتها مش متزوج ولا لا؟ ما نقولش. لا، ما نقولش. كلموك القباضه بعد الحلقة ولا ليه؟ آه. سئلتي من اين لك هذا؟ حتى راهو حنا كي كلموني القباضه تصدموا، راه التيك توك هو اللي دفعنا الضرايب. حبينا بعضنا حب بريء، بعد j'étais pas capable انا باش نجم نعرس بها. هاك انت قصتك مسلسل، نهار عرسها بربي اعطيني حالتك النفسيه. مش نهار عرسها، نهار خطبتها، مش نهار عرسها برك. هاك الرابورات اللي notoriété نتاعهم قوية برشا، اللي نوامرهم قويين. عايشك. donc غادي انت. إيه، ياك تحكي علي انت، مش كنت تحكي علي انت توا؟ وصلت فيصل بالزين يتصوروا معاك بالفلوس؟ عيطوا لي، مصور عيط لي يعمل تصاور مع العباد وهو ياخذ فلوس. علاش ما حميتش روحك بقانون تونسي؟ هي كاتبه صديقي في تونس انا. يقول أنه ضحى استثمرت حتى في مأساتها، الفلوس رفعوا لك معنوياتك ولا لا؟ اه، رفعوا لي معنوياتي. فما ناس حبوا ينحيوك من شوف لي حل. ال production وقتها في مشكله، حبوا ينحيوني. في موزيكتك الكل قديش كلاشيت بال rappeur ضمنيا؟ بلينغوس clash سانفارا. هل تم بمقولة المال يجلب السعادة؟ يجلب السعادة ويجلب الحظ ويجلب الرجال ويجلب كل شيء. قديش جاك من عرض زواج بعد الانفصال؟ برشا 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 برشا، معناها فما فيهم اللي مصلحة وليت. باركت له نوردو كحفلة كارتاج ولا لا؟ لا. طبيب راهو 7 سنين جامعة. OK، هو قرا 7 سنين، انا ما قريتش، ربي عطاني الحمد لله يا ربي. انا ما مشيتش سرقت، ما جيتش لعبت قلت له ادعمني، ما جيتش لعبت قلت له هبط لي اسد. ما همش مصدقين انه عمرك 60 سنة. القصير ديما صغير. تقوم الصباح تعمل story تقول صباح خير تخلص عليها. صباح الخير، تعيش فلوس العروسات؟ تعيش bien sûr، كذب عليك اللي يقول لك يبدا يشكي ويبكي، الحقيقة تعيش. يطلع انسان يقول ضحى جات كليت من عندي وما خلصتش، يطلع اوتيل ويقول ضحى جات خذيت chambre من عندي وما خلصتش. معاوية ابن ابي أه؟ سفيان كان عندي دور، ومن بعد ما تفاهمناش، قلت له لا، الخلاص كيفاش؟ اعطيني خلاص خلصته انا في خطه على الباب ولا في منطقة روسية. شنو حسيت لما لقيت ناس كانوا يهاجموا فيك على الشيء اللي تعمل فيه ومن بعد تلقاهم حالين هما لايفات؟ نتمنى لهم الخير، ربي يعطيهم برشا خير باش ينساوني. في la guerre des étoiles عيطوا لي وقت. مشيت ولا لا؟ لا. علاش؟ على خاطر ما حسيتهمش ممثل، حسيتهم بان هل فعلا تعرض عليك باش تغني سيد الريم؟ كي قال لي وقتها صابر رباعي باش يغنيها الاغنيه، قال لي يجي نسجلوها وبالك شي تو تعجبوا المنتج بصوتك، قلت له لا. يا صياد يا ظالم ما تنساش صيد الريف محال. تتفرجوا في فكرة سامي الفهري في سهرية كل سبت مع 8:45 على قناة الحوار التونسي. يا ظالم ما تنساش.